عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم اسألوا أحمد صبحي منصور. سؤال اليوم يعني هو ليس سؤالا واحدا، هو أسئلة تكررت عن ختان الذكور، وقد سبق أن أجبنا عليه مكتوبا، واليوم نجيب عليه في هذا البرنامج. أولا، روايات عن ختان الذكور. روي أنه قد سئل شيخ الأزهر عن حكم ختان الذكور فبكى ثم قال: يا ناس حرام عليكم، هي المسألة ناقصة تخفيضات. هنا نتذكر شيخ الأزهر جاد الحق وجارودي. جاد الحق أو جاد الحق أو حاد الحق كان أعجوبة في الجهل، كان جهلا يسير على قدمين، كان لا يستطيع أن يرتجل كلمة، وإذا يعني قيل له أن يتكلم من ورقة مكتوبة، وإذا كان يعني شاء سوء حظه أن تكون آيات قرآنية تلعثم وأخطأ في قراءة الآية القرآنية. وكان من حظه أن جاء يعني ثارت بقى موضوع جارودي الفيلسوف الفرنسي ودخوله في الإسلام، وأقيمت له حفلات ومواكب إلى آخره. فجمعه لقاء مع الشيخ جاد الحق أو حاد الحق، ففوجئ شيخ الأزهر بأن جارودي يتحدث كلاما جديدا هو لا يعرفه، فغضب وقال: يعني احنا الخواجة ده هيجي يعلمنا ديننا؟ وطبعا ثار ناس كثيرون وطالبوا بالكشف على جارودي، هل هو مختون أم لا؟ جارودي يعني نظر إلى حاله وخاف على نفسه وهرب قبل أن يختنوه. هناك رواية أخرى عن مجموعة من السلفيين الوهابيين ذهبوا إلى قبيلة أفريقية في جنوب السودان، وأقنعوا زعيم القبيلة لكي يدخل في الدين السلفي، فقبل. طبعا ادوا له فلوس يعني. وبعد ما شهد لهم الشهادتين بتوعهم قالوا: بس بعد كده بقى لابد أن تختتن. يعني ايه يختتن؟ قالوا: تقطع الحتة مش عارف من ايه. فرجل نظر في حاله وقال: لا. قالوا: لا بقى، انت دخلت في الإسلام، وبلما دخلت في الإسلام يبقى كده انت وعايز تطلع منه. قالوا: ما انا اطلع من الإسلام بقى وما اقطعش ما اعرفش ايه. قالوا له: لا بقى، يبقى يقام عليك حد الردة، نقطع رقبتك. قالوا: ما يا اخوانا الدين ده اخش فيه تقطعوا كذا، ولما اطلع منه تطلعوا رقبتي؟ شوفوا، هناك رواية توراتية عن أن إبراهيم، ما نقولش إبراهيم عليه السلام، نقول مثلا إبراهيم سعفان مثلا، مع الاعتذار للفنان العظيم إبراهيم سعفان رحمه الله، لكن احنا لا نقبل أن يقال هذا عن إبراهيم خليل الله جل وعلا. الرواية التوراتية في العهد القديم بتقول إن إبراهيم اختتن بالقدوم عندما بلغ 80 عاما. يعني معناها بقى انهم عملوا حفلة ميلاد وهابي بيرثدي تو يو، ويلا حالا بالا ابو الفصاد والتورته وكلوا، وبين بعد كده هاتوا القدوم، وجابوا القدوم وراح جاي قطع الحته الزايده بالقدوم. طبعا حد صدق الكلام ده؟ هل كان الجدع اللي روى ده بتاع العهد القديم هل كان موجود؟ يعني هل كان موجود من 3 4000 سنه وحصل الموضوع ده؟ وهل كان معاه بقى موبايل وسجل الحاجات دي؟ لما جه الاخ البخاري وجاب الكلام ده وحطه في الاحاديث بتاعته، هل كان موجود؟ الله. وبعدين يعني ايه يعني حكايه ان واحد يختي نفسه بالقدوم؟ دي حاجه صعبه قوي. طب يشوف ايه ويعمل ايه وينزل؟ افرض الخط القدوم ضيع المساله كلها من الاول للاخر، يعني ازاي يعني؟ ما حدش فكر يعني ان يعني في تطبيق هذا، وكيف يعني يكون مستحيلا. لكن هو ده اللي موجود في التراث وموجود في البخاري
والناس بتصدقه، ما هي ثقافة سمعية، ما هو ناس يعني أعطت عقلها أجازة، ناس يعني ينطبق عليهم المثل اللي قال اللي بيقول ادينا عقلك وامشي حافي. لكن نقول بقى طالما ان الموضوع جه في البخاري واصبح بقى الاختتان بالقدوم شرعا، يبقى معنى كده ان الختان العادي اللي الناس بتقطع بالمشرط ده يعني لا يعتد به ويعتبر باطل. لابد يا باشا طبقا للدين السني ان تختتن بالقدوم. ومش بس اولادك الصغيرين تختنهم يعني لا، ده الناس الكبار ايضا، لان الختان بتاعهم طلع بايظ، طلع غير شرعي. يعني اذا بعد كده بقى لابد بقى ان الازهر والاوقاف ودار الافتاء، مش الافساء يعني دار الافتاء، لابد بقى ان هم يطلعوا قدوم شرعي، ولابد بقى يعملوا طوابير للناس من اول السيسي لغايه اخر واحد في اسوان. الناس تقف طوابير ومتعريه كده، بس يكون في فاصل يعني عشان خاطر ما يحصلش تحرش، وكل واحد يجي ويقطع يا جدع بالقدوم. طبعا يعني احنا بنضطر يعني نسخر، لان هتقول ايه؟ هتقول ايه في حكايه ان هو يختتن بالقدوم؟ هتقول ايه في اصلا في موضوع الاختتان سواء للذكر او للانثى؟ انا افتكر لما حصل لي اختتان، انا لسه فاكرها لغايه دلوقتي، وكان عندي حدود 6 سنين، لكن لسه فاكر. وفاكر لما كنت في الجهاله وخدت ابن محمد ووديته للطبيب وعمل له الاختتان، والواد كان صغير، كان عنده 3 شهور، لا زلت اتذكر عينيه وهما يترجيان وهو يصرخ. ربنا يغفر لنا، احنا كنا نحسب ذلك حقا يعني. يا اخوانا، الختان للذكور او للاناث حرام. حرام ليه؟ لانه بغي. اول شيء انه بغي واعتداء على رب العزة جل وعلا. رب العزة جل وعلا خلقنا فاحسن خلقنا يعني. رب العزة جل وعلا يقول ان هو يعني خلق الانسان في احسن تقويم. هو سبحانه وتعالى الذي احسن كل شيء خلقه. وربنا سبحانه وتعالى بيقول يعني يا ايها الانسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في اي صورة ما شاء ركبك. فاذا الانسان يعني اتولد بهذا الخلق في احسن صورة. نيجي احنا قلنا لا ده فينا غلطة، اقطع يا جدع، يبقى هذا بغي واعتداء على رب العزة جل وعلا. وربنا سبحانه وتعالى يقول انما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق، ويقول إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. فهنا بغي على رب العزة، اتهام له بأنه خلق الإنسان وهذا الإنسان يحتاج إلى تصليح، وتصليح بالبتر. الحاجة الثانية أنه بغي واعتداء على البشر، على الطفل الصغير سواء ذكر أو كان أنثى. أنت تقطع جزءا من جسده، تعتدي عليه اعتداء دمويا وهو لا يملك أن يدافع عن نفسه. إذا لم يكن هذا بغيا فما هو يعني البغي؟ الطفل بدل ما أنت تاخده في حضنك، لا ده أنت من بدري قوي سواء كان ذكرا أو كان أنثى بتقطع جزء منه وتعتبر أن هذا دينا. حين تعتبر هذا دينا فهو هنا بقى يكون بغيا آخر على رب العزة، لأنه افتراء على دينه جل وعلا. كفاية أن ربنا سبحانه وتعالى يعني قال والجروح قصاص. يعني لما واحد يجرح واحد يبقى لابد أن يقتص منه بأن يجرح نفس الجرح ده في القصاص. طيب العيل الصغير اللي احنا جرحناه ده هيعمل ايه في أبوه وأمه إلى آخره؟
الختان للذكور والإناث حرام وبغي واعتداء على رب العزة جل وعلا وعلى دينه، واعتداء على الطفولة البريئة. عليكم الختان، سوري، عليكم السلام.